مين أول واحد انخرم بالثاني، وسام أو ريم؟ أنا. مين بيغني بالبيت، وسام أو ريم؟ أنا طبعا أنا. مين صوته أحلى، وسام أو ريم؟ وسام. ريم أكيد صوت. شو كل واحد دل على الثاني، اثنيناتكم بتغنوا بالبيت؟ هي أنا شو ما عملت ريم شوفوا بياخذ العقل. مين بيضحك الثاني أكثر، وسام أو ريم؟ وسام. اثنينات. مين بيعرف يبوس أكثر أو مين بيبوس أكثر، وسام أو ريم؟ اثنيناتنا. ايوه. كفي كفي. مين بيتلفن للثاني أكثر، وسام أو ريم؟ خليك بالتبويس. شو ما سمعت أنا. مين بيتلفن للثاني أكثر، وسام أو ريم؟ وسام رجع شوي لورا. أنا. رجعنا خيي، ها؟ أنت بتقي له أكثر. ولا؟ مين؟ لا اثنيناتنا، بتعرف انه اثنيناتنا يمكن مع الكورونا يعني عم اثنيناتنا، هو عم يزهق هلا اكثر، فهو عم يدق لي وانا عم بكون مشغولة هالفترة، بس عادة قبل ما اكون هالقد مشغولة كنت انا اكثر. مين بيعمل sport اكثر، وسام او ريم؟ اثنيناتنا both. بتوافق الرأي؟ انا معكم باللعبة ولا اتفرج عليكم؟ لا انت بس بدك تجاوب، بدك تأشر بايديك كمان. السؤال أيوة ايديك، انا بحياتي متشيك على سكايب. بتصدقي انه بحياته طالع سكايب مع بنت؟ شو مرتي بتصدق؟ قبلي اكيد كثير. السؤال الاخير، مين مسرسب اكثر، وسام او ريم؟ وسام مسرسب اكثر. وسام وريم، انا بدي اقول لكم stay safe، برافو لانه اثنيناتكم بعاد عن بعض، بس اثنيناتكم عندكم نفس المسؤولية، كل واحد قاعد ببيته، كل واحد عم بيعمل حجر منزلي بنفس الوقت. يعطيك الف عافية ريم لانه عم تهتمي بالصبايا، بوصينا اياهم بكره اول ما يوعوا.